السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد اللي غنهضروا فيه على الدالة العكسية. الدالة العكسية اللي غنشوف فيه همتى الدالة اف كتقبل دالة عكسية. غنشوفوا أيضا صورة مجال، وغنشوفوا كيفاش يتم تحديد الدالة العكسية اف موانزان لدالة عددية، وأخيرا غنشوفوا اشتقاق الدالة العكسية. إذا أول شيء غنديروا تعريف، وغنشوفوا الشروط اللي فوقاش اف غتكون فيها تقبل دالة عكسية. إذا اف دو اكس دالة معرفة على مجال اي. خاصنا جوج شروط باش نقول بان اف تقابل او تقبل دالة عكسية. الشرط الاول خاصها تكون اف دالة متصلة في المجال اي، هذا الشرط الاول. الشرط الثاني خاصها تكون عندي اف رتيبة قطعا على اي، رتيبة قطعا اما تزايدية قطعا او تناقصية قطعا. اذا كان عندي هذا الشرط الاول والشرط الثاني كنقول بان اف تقابل من اي نحو واحد المجال جي اللي هو صورة اي بالدالة اف، او لا كنقول بان اف تقبل دالة عكسية كنرمزو ليها اف موانزان اف موانزان دو اكس. هاد اف موانزان دو اكس معرفة على مجال جي اللي هو صورة المجال اي بالدالة اف. اذا خصني نحقق الشرط الاول، تكون اف داله متصله في المجال اي، وخصها تكون عندي اف رتيبه قطعا هذاك المجال اي، اما تزايديه قطعا او تناقصيه قطعا. اذا هنا باش نشوفوا هاد التعريف هذا ناخذ مثال. اذا ناخذ مثال، اذا تكون اف داله عدديه معرفه على مجال اي من ناقص واحد حتى لواحد، اف دو اكس كتساوي اكس وزيد 2 زائد 2 اكس. قالك بين ان اف تقابل من اي نحو مجال جي يتم تحديده. اذا في هذا السؤال اما كيقول بين ان اف تقابل او لا بين ان اف تقبل داله عكسيه من اي نحو مجال جي يتم تحديده، يعني غنشوفوا المجال جي شنو هو خصنا نجبدوه. هنا كيف ما قلنا في التعريف باش تكون اف تقابل او لا تقبل داله عكسيه خصها تحقق جوج ديال الشروط. الشرط الاول خصها تكون اف داله متصله على هذا المجال اي. الشرط الثاني خصها تكون رتيبه قطعا. اذا نشوفوا الشرط الاول، هنا عندنا اف دو اكس داله حدوديه، وحنا قلنا في درس الاتصال بان اف الا كانت داله حدوديه فان اف داله متصله. اذا اف داله متصله، علاش؟ لانها حدوديه متصله على مجال اي اللي هو ناقص واحد واحد، هي متصله على ار كامله. الشرط الثاني خصنا نشوفوا الرتابه قطعا، خصها تكون رتيبه قطعا، يعني اما تزايديه قطعا او تناقصيه قطعا. باش نشوفوا هذا الشيء خصنا نشوفوا الداله المشتقه، ولدينا اف بريم دو اكس كتساوي اكس وزيد 2 زائد 2 اكس بريم. كيف ما شفنا في الدوال في اشتقاق الدوال هي 2 اكس زائد 2، اولا هي اكس هي 2 عفوا عامل اكس زائد واحد. الا مشينا هنا شنا جدول الاشاره، هنا عندنا اكس المجال اللي كندرسو فيه هو ناقص واحد واحد، غنحطو هنايا. هنا عندي الداله اف بريم اللي هي اكس زائد واحد، وعندي هنا اف دو اكس. هنا الداله كتنعدم الا كان اكس كيساوي ناقص واحد. الا كان اكس اكبر من ناقص واحد كتكون عندي الداله موجبه. اذا عندي بما ان اف بريم موجبه فان اف دو اكس تزايديه قطعا. اذا الشرط الاول متصله، الشرط الثاني اف دو اكس داله تزايديه قطعا على المجال اي. اذا بما ان عندي الشرط الاول وعندي الشرط الثاني غنقول بان اف تقابل من اي نحو جي، ولدينا هنا خصنا نحسبوا هاد الجي. الجي شنو هو؟ الجي هو صورة المجال اي، اللي هو صورة المجال اي اللي هو ناقص واحد واحد. بالنسبة لصورة المجال شنو كنشوف؟ إلا كانت عندي اف دالة
دالة تزايدية قطعا. هنا الصورة ديال المجال ناقص واحد واحد كنحتفظ بنفس الترتيب. هنا عندي مجال مغلق من ناحية اليسار كنخليه مغلق، نفس الشيء بالنسبة لليمين. عندي هنا أعداد مغلقة، إذا غندير الصور ديال الأعداد بنفس الترتيب. إلا كان عندي تزايدية، هنا عندي ناقص واحد غندير الصورة ديال ناقص واحد، هنا عندي واحد غندير الصورة ديال واحد، وغنحسبهم. اف ديال واحد كتساوي، كنحسبهم بالدالة اف، هي واحد أس 2 زائد 2 في واحد اللي هي كتساوي 3. و اف ديال ناقص واحد هي ناقص واحد أس 2 زائد 2 في ناقص واحد اللي هي، هنا غطينا واحد ناقص 2 هي ناقص واحد. إذا المجال الصورة ديال ناقص واحد هي ناقص واحد، والصورة ديال واحد هي 3. وهاد الأعداد هادو هما اللي كيكونوا ممثلين هنا. دونك أنا عندي ناقص واحد 3. إلا لاحظتوا معايا حتى المنحى تزايدي، يعني كيطلع من ناقص واحد حتى العدد 3. وهنا هذا هو المجال الجي اللي معرف فيه اف موان زان. دونك هنا كيف ما قلنا بالنسبة للدالة العكسية خصني نعرف جوج حوايج. أول حاجة خصني نعرف 3 الحوايج بليطو. أول شيء خصني نعرف كيفاش نبين أن الدالة عكسية اللي هي شنا في المثال الأول. ثاني شيء خصني نعرف كيفاش نجبد المجال جي صورة المجال إي بالدالة اف اللي هي طرقنا لها، عطينا مثال ومازال غنشوفو أمثلة أخرى. ثالث حاجة خصنا نعرفو كيفاش كنحسبو اف موان زان، كيفاش كنجبدو اف موان زان. هنا غناخدو واحد التعريف بسيط. شنو كيقول؟ كيقول اف دالة متصلة ورتيبة قطعا على واحد المجال إي. إذا قلنا إلا كانت متصلة ورتيبة قطعا فإن اف تقبل الدالة العكسية اف موان زان. شنو كنكون عندك؟ اف تقبل دالة عكسية كنرمزو ليها اف موان زان. هاد اف موان زان بنحسبها كنطبق هاد التعريف هذا، خصنا نعقلو عليه مزيان. عندي إيكغيك كتساوي اف موان زان دو إكس، إكس ينتمي إلى جي، تكافئ بأن إكس تساوي اف دو إيكغيك بحيث إيكغيك ينتمي إلى إي. هنا هاد التعريف هذا خصني نحفظو حيت هي الانطلاقة باش كنجبد الشكل ديال اف دو إكس. هنا غنشوفو واحد المثال بسيط باش تعرفو كيفاش كنطبقو هاد الانطلاقة هادي. إذا في المثال عندنا مثلا اف دو إكس كتساوي 2 إكس أس 2 ناقص 8 إكس زائد 5، وعندي مجال إي اللي هو معرف موان انفيني 2. هنا السؤال شنو هو؟ قالك بين أن اف تقبل، بين أن اف تقبل دالة عكسية. هذا السؤال الأول من إي. ثانيا بين أو لا حدد تعبير الدالة اف موان زان دو إكس. إذا بالنسبة لهذا المثال كيف ما قلنا خصني نجبد الدالة العكسية، خصني نبين أن اف دو إكس تقبل الدالة العكسية اف موان زان، وخصني نحدد التعبير ديال هاد الدالة اف موان زان. كيف ما قلنا في التعريف الأول باش تكون اف تقبل دالة عكسية خص جوج شروط، شرط الاتصال والشرط الثاني الرتابة. بما أن دونك هنا عندي اف حدودية، إذا متصلة على ار ولكن بالضبط متصلة على مجال إي. عندي الشرط الأول. الشرط الثاني الرتابة، لنحسب اف بريم دو إكس، نحسب اف بريم دو إكس. هنا اف بريم دو إكس كتساوي 2 إكس أس 2 ناقص 8 إكس زائد 5 كتساوي 4 إكس ناقص 8، 4 إكس ناقص 8 هي 4. نعملو العدد 4 عامل إكس ناقص 2. هنا جدول التغيرات عندي إكس، مجموعة التعريف اللي كندرس فيها أنا هي ناقص لا نهاية 2، كنحطها هنا ناقص لا نهاية
2. هنا عندي اف بريم دو اكس لقيناها هي التعبير 4 عامل اكس ناقص 2. اذا الاشاره ديال اف بريم هي الاشاره ديال اكس ناقص 2. اكس ناقص 2 كتنعدم في الصفر. الا كان اكس اكبر، الا كان اكس اصغر من 2 كتكون عندي سالبه. اذا اف دو اكس كتكون عندي تناقصيه. اذا عندي الشرط الاول اللي هو متصله، والشرط الثاني عندي اف دو اكس على داله تناقصيه قطعا على مجال اي. اذا شنو كنستنتج؟ اذا اف تقبل داله عكسيه من اي نحو جي. خصنا نمشيو نشوفو نجبدو مجال جي. مجال جي كنعرفو اللي هو الصورة ديال مجال اي، اللي هو الصورة المجال اي المعرف ناقص لا نهاية 2. اذا باش نحدد كنجي كنصور راسي هاد اف دو اكس واش تزايدية ولا تناقصية. كنلقى بان اف دو اكس تناقصية في هاد المجال. اذا ملي كنلقى تناقصية شنو كيوقع؟ هاد المعقوفات كيتقلبوا. هذه اللي داخله هنا اللي كانت على اليمين كتجي على اليسار، وهذه اللي كانت هنا مفتوحه جيت هنا لانفيني كتمشي للجهه الاخرى كتولي مفتوحه في هذا الاتجاه. هنا كيكون عندي 2 هنا على اليمين كيولي عندي اليسار. بما انها هنا مجال مغلق كنحسب الصوره ديال العدد 2. هنا ناقص لا نهايه ديما كندير النهايه عندما تساوي اكس المون انفيني ديال اف دو اكس، وكنحسب الصورة وكنحسب النهاية باش نحدد المجال جي. باش نحسب الصورة اف ل 2 تساوي كنعوض هي 2 في 2 أس 2 ناقص 8 في 2 زائد 5 اللي كتساوي 3. وملي كنحسب النهاية من اكس عندما تؤول إلى لانفيني ديال اف دو اكس، إذا بما أن اف دو اكس دالة حدودية كنكتفي بأكبر أس اللي هو إكس أس 2 هي النهاية من إكس عندما تؤول موان لانفيني 2 إكس أس 2. إلا عوضت غتعطيني بلوس لانفيني، ومنه جي اللي هو المجال. الصورة ديال 2 حسبتها لقيتها 3، والنهاية في موان لانفيني لقيتها بلوس لانفيني. هذا هو المجال جي. النقطة الثالثة اللي مطلوبة مني هي تحديد اف موان زان. باش نحدد اف موان زان كما قلنا في التعريف ان إيكغيك ان اللي كانت اف تقبل دالة عكسية إيكغيك كتساوي اف موان زد دو اكس تكافي ان اكس كتساوي اف دو إيكغيك. يعني غنحط هاد التعريف هذا إيكغيك تساوي اف موان زان دو اكس تكافئ ان اكس كيساوي اف دو إيكغيك. غنعوض إيكغيك في المعادلة اللي عندي غتولي عندي اكس تساوي 2 إيكغيك أس 2 ناقص 8 إيكغيك زائد 5. إذا هنا خصني نكتبها على شكل متطابقة هامة. أول شيء نعمل العدد 2 عامل إيكغيك أس 2 ناقص 8 إيكغيك زائد ناقص 4 إيكغيك زائد 4 ناقص 3. لاحظتوا معايا هنايا زدت 3 باش ولات عندي 8. عملت بجوج بقات 4 ونقصت 3. يعني إلا ضربت جوج في 4 هي 8 نقصت منها 3 غتعطيني عدد 5. علاش؟ باش نكتبها على شكل متطابقة هامة. تساوي 2 عامل مطابقة هامة هي إيكغيك ناقص 2 أس 2 ناقص 3 إكس كيساوي. هنا شنو خصني نوصل؟ خصني نوصل التعبير ديال إيكغيك بدلالة إكس. يعني نحاول نخلي إيكغيك بوحدها في جهة و لي زيكس في جهة. إذا هنا إكس بلس 3
تساوي 2 إكغيك ناقص 2 أس 2 كنقسم على جوج، إكس زائد 3 على جوج كتساوي إكغيك ناقص جوج أس 2 تكافئ. باش غنحيد هاد أس 2 غندير راسين كاري هنا و راسين كاري هنا، غتكون لي عندي راسين كاري ديال إكس زائد 3 على 2. هنا عندي إكس كنعرف أنا إكس موجب، علاش؟ حيت أنا كنخدم إكس في المجال 3 زائد لا نهاية. بار كونطر إكغيك ناقص 2 غندير لها، حيت غنحيد الأس 2 درت جد مربع، إذا خصني ناخد هنا جذر كيساوي ديما كيساوي عدد موجب، إكغيك كتنتمي للمجال الأول اللي شفنا اللي هو ناقص لا نهاية 2. إذا تكافئ هنا بما أن إكغيك هنا إكغيك نعلم أن إكغيك ناقص 2 صغر من الصفر، إذا إلا كانت القيمة مطلقة غادي نقلب التعبير ديالها، غتولي عندي راسين كاري ديال إكس زائد 3 على 2 تساوي 2 ناقص إكغيك. ومنه غنستنتج بأن إكغيك تساوي إكغيك تساوي 2 ناقص راسين كاري ديال إكس زائد 3 على 2. إكغيك اللي هي إف موان 1 دو إكس، يعني إف موان 1 دو إكس كتساوي 2 ناقص جذر مربع إكس زائد 3 على 2. دونك نجيو هنايا انتهى الدرس ديال اليوم. هنا هاد الدرس هذا باختصار كيبين ليا كيفاش نبين ان الدالة اف تقبل دالة عكسية، كيبين ليا ايضا كيفاش نحدد مجال التعريف ديال الدالة العكسية، وكيفاش كنجبد التعبير ديال اف موان زائد اكس بدلالة اكس.